يا فضيل، انا ما كلمتك. اقسم بالله تكوني بعتي لي ناس الخرد اخسرك. فضيل، خرد شنو؟ اصبر النحدثك. ما تحدثيني، تحدثيني بين دول. العنقريب ده هديه من الوالده الله يرحمها، وعزيز علي شديد، انا ما بفرج فيهم. الليله يا فضيل عرس علي ود بدور. وعلي ود بدور علاقته شنو بعنقريبي الهباب ده؟ انت تكتفوه بالحبل ولا شنو؟ لا لا فضيل، ما جات بدور هنا وشالت العنقريب للحنه. لا لا يا اخي. والله. قلنا دي مصيبه شنو يعني؟ الكهرباء تقطع والعنقريب يشيلوه مليه ويطير تاني ما يجي، شنو لازم اعرف. وانا اكلمك كمان. اها. شالك المورد. يا راجل. ايوه، وشبشبك الابيض. يا زول. والله. سبحان الله، انت العروس دي دارينها ليه علي ود بدور ولا داري عريسها فضيل؟ فضيل. اجار لاجار يا اخوان، اجار لاجار، جرك الكلب. خلاص انا في شيل كرسي البلاستيك ده قبال بدور دي تجي تشيله. علي بالطلاق، علي بالطلاق، انت زول اخوي، والشغله دي انا جايبها لك واقول لك كلام. انا احساسي الامني فيك كله ما بخيب، اصلا ما بخيب احساسي الامني فيك يا زول، يا زول. الشغله دي تمجرها ثابته. اخوانا، حبيبي، ده شنو ده؟ مليو ده جاب له ولد ونحن ما عارفين ولا شنو؟ لا حول ولا قوة، انا ما تطمن بالراحة، حتى انا ما طوالي مخلوعة وجاي تكورك في شنو؟ عليك الله فضيل، بقعد تقعد تتلفت كدي ورح ساعدني. اساعدك في شنو؟ ورح لي معايا الملايات دي خدتها فوق السرير. وده الغسال؟ غسال شنو يا فضيل؟ موداه الناس بدور. يا اخي الله يقطع بدور، واليوم اللي لما انا في جيرة بدور دي يا اخي كان نقلت البيت كله عندها يا اخي. فضيل. هاي. الناس بالناس. يا زلمه بلا ناس بلا انا ناس بلا قمري بلا دباس معاك يا اخي، عليك الله. قلت شنو؟ قلت لك خلاص ان شاء الله، انت امشي قدامنا بلحقي. خلاص ما تتاخر علي. هاي لا لا ما تتاخر. هو بدور ده ذاته كنت ملايات ما عنده، ستاير ما عنده، معرس ليه؟ عرس على حسابنا. انا جاهز، راح. عندك ما رسلنا بقى ينضم برا. راح الكبير يوسف الكبير. مرحبا مرحبا مرحبا. كبير من هذا؟ يا هو ده الكهربجي. وينه؟ يا هو ده. انا لا دور 15 سنه صناعه في امريكا. بيسلم عليك، سلم عليك. السلام عليكم. مرحب. قلت لي اسمه؟ يوسف الكبير. كبير. والباقي ده طلع في فاتوره والله شنو؟ الزول ده زول كهرباء دي. انا اسبوعين ما شغال هذول، ما يكون انا علي طرد الضروري. بعدين ده شنو ده حسه بيشتغل كهرباء هو ذاته ده ان طقته كهرباء ما بنلقى ذاته رقبته دي. يا فضيل يا اخي الزول ده صناعي صناعي ما صناعي. اشتغلها وين؟ اشتغلها وين؟ في امريكا هذول 15 سنه. 15 سنه كهرباء في امريكا؟ هاي. وما طقتك الكهرباء لا الامريكيه؟ لا لا نهائي. سبحان الله. كنت عامل حسابي. ها؟ كنت عامل حسابي. ها يعمل حسابي والله كهربتنا هنا تلم فيك اصوص ساكت. اقول انا لك يا كهربني وسطك انت، ما بيجي من وراك شيء وما بيجي من وراك خير. حسي ده كهرباء يجي هسه ده يطلع كيف؟ يا زول الزول ده في الكهرباء دي نجيب عستي عليه الايمان، انا وراك دي بقى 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 لو دي كت ولا ما اظنها مش ده؟ ها؟ الله اعلم. يا زول يا زول ناس الكهرباء ذاته بيقولوا يوسف الكبير الكهربجي والموضوع انتهى. يا زول عليك الله كهرباء شنو يوسف شنو اللي بيسوي له كهرباء؟ هسه ده شكل زول كهربجي بعدين شايل عنده بتاعت ميكانيكيه ده يا اخي. ما كان عندكم صاموله راخيه وكان عندكم شيء بظبطه. صاموله؟ هاي. الله يزعلك لاقتك كهرباء فيها صاموله، دي كهرباء وين دي يا زول دي؟ لا هذا الزول ده شكله ما فاهم حاجه. راح. لا من اللي ما فاهم؟ راح هذا. انا ما فاهم؟ الله يحق الزول ينيشكن الاثنين بالنبله دي يوديكم ذات.